फ़क़ाल अस्सलामु अलैकी या फ़ातिमा फ़क़ुलतु अलैका अस्सलाम क़ाल इन्नी अजदतु फ़ी बदनी ज़ुल्फ़न फ़क़ुलतु लहू इज़्ब बिल्लाहि अबताउ मिनज़्ज़ुल्फ़ फ़क़ाल या फ़ातिमा ईतीनी बिल-किसाइल यमानी फ़ग़त्तीनिही बिही फ़अतैतुहु बिल-किसाइल यमानी फ़ग़त्तैतुहु बिही वसरतु अन ज़ुल्फ़िही وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وسمرة أفعالي فقال يا أمه إني أشم منك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده يا رسول الله أتأذنني أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب الحوض قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم منك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله صلى الله عليه وآله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فأدرى الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جده والسلام عليك يا من اختاره الله وتأذنني أن أكون معكما تحت الكساء وقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء وأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم منك رائحة طيبة رائحة في بطن أمير رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذنني أن أكون معكما تحت الكساء قال له وعليك السلام يا أبي ويا وسيلي وخليفتي وصاحب اللواء قد أذنت لك فدخل أبي تحت الكساء ثم أتيته الكساء وقلت السلام عليك يا مرداء يا رسول الله أتأذنني أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنت ويا بسطي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وعمها بيده اليمنى إلى السماء وقال السلام عليك إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحم لكم ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا أهلك لمن حاربهم وسلم لمن سارهم وأكفر لمن أعاداهم وأحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك عليها وعليهم وأصرف عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان السماوات إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا كمرا منيرا ولا شمسا مزيرا ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء فقال الأمير جبرائيل يا ربي ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعضها وبنوها فقال جبرائيل يا ربي أتأذنني أن أحبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا فقال الله نعم قد أذنت لك فحبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله علي الأعلى يقرأ السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرض ملكية ولا قمرا منيرا ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تأذن لي يا رسول الله فقال رسول الله وعليك السلام يعني وحي الله إنه نعم
ويطهركم تطهيرا. فقال علي لعلي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل من الله. فقال النبي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شأن ومحبين إلى ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي إذا والله فزنا وفاز شرنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا لعلي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شكر ومحبين وفيه محموم إلا وفرج الله حمه ولا مهموم إلا وكشف الله غمه